اش كاين علاش تصوروا؟ قنطرة ديال فنيشات الماء كيضرب حتى القنطرة. الله يلطف بينا وصافي، الله يكتب السلامة. ارتفاع متزايد لمنسوب مياه في واد ورغه، خصوصا في القنطرة ديال خنيشات، الماء راه كيضرب حتى ال plafond. الله يكتب السلامة، نسأل الله السلامة والعافية للجميع. شوف هنا نادر جاي، هذا نادر ديال التبن هذا، سبحان الله.